بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق سبع سماوات طباقا ما طرى في خلق الرحمن تفاوت فرجع البصر ترى من فطور ثم رجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها للشياطين وأعتدنا لهم السعير وللكفر بربهم جهنم وبئس المصير إذا فيها سبلها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما فيها سأل خزنتها نذير قال ولقد جاءنا نذير كذبنا ما نزل الله شيء إن أنتم إلا ضلال كبير وقالوا لو كنا نسمع عقل ما في أصحاب السعير اعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير إن الذين يخشون بالغيب لهم مغفرة أجر كبير أسر قول أو جهره إنه عليم بذات الصدور ألا يعلم ما خلق وهو اللطيف الخبير هو الذي جعل الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها ومن رزقه وإليه النشور أمنتم من في السماء يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم من في السماء يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير أولم يروا إلى فوقهم ويقض ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير أمن هذا هو جند ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور أمن يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى من يمشي سويا على صراط مستقيم قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون قل هو الذي يراكم في الأرض وإليه تحشرون ويقولون متى الوعد كنتم صادقين قل إنما العلم عند الله كلما ألقي فيها
سأل خزنتها ألم نذير. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين. فلما رأوا سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي به تدعون قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم. قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلم من هو في ضلال مبين. قل أرأيتم إن أصبح فمن يأتي بماء معين. صدق الله العظيم.